السلام عليكم لا فامي. أه كنعتذر مرة أخرى على التأخير. إن شاء الله غادي نبداو دابا حاليا، ما غاديش نتسنى بزاف ديال الناس، غادي نبداو يطولش الوقت. وإن شاء الله غادي نونغوجيستري هاد لا فيديو في لاباج من بعد الناس يشوفوها، يعني نخدم مع الناس اللي كاينين دابا. أول حاجة غادي نحاولو نخدمو إن شاء الله في لا كونطابيلتي جينيرال، غنخدمو الشابيتر الاول في هاد اللايف، غنخدمو لاكيزيسيون ديال لي تيتر، غنحاولو نفهمو شنو هما لي تيتر وشنو الانواع ديال لي تيتر وفوقاش ممكن نستعملوهم. هادشي ما اللي تحاولوا انهم تستعملوها في لاكيزيسيون دي تيتر باش تسهل عليكم المأمورية. نتوكلوا على الله. غادي نخدم بهذا البوليكوب واخا فيه شي اخطاء حيت ما كاينش الوقت، نتوما عارفين الظروف كيفاش دايره. نتوكلوا على الله على بركه الله. اول حاجه عندنا الشابيتر الاول لاكيزيسيون سيسيون دي تيتر. عندنا لي تيتر كيتكونوا من جوج ديال الانواع. عندنا لي تيتر كيتكونوا من جوج ديال الانواع. عندنا تيتر فيهم تيتر دو بروبريتي et titre de créance. واش كيبان لكم كلشي ولا نزيد في الضوء؟ المهم قولوا لي واش كيبان لكم هادشي، يعني مزيان هكا ولا هكا احسن؟ المهم ما علينا. عندنا لي تيتر دو بروبريتي اي لي تيتر دو كريونس. لي تيتر دو بروبريتي فيهم واحد الانواع، فيهم لي زاكسيون، و لي تيتر دو كريونس فيهم انواع، فيهم اوبليغاسيون، بون دو كيس، بون دو تريزور اكسيتيرا. دابا شنو الفرق ما بين لي زاكسيون و لي زوبليغاسيون او لي تيتر دو بروبريتي اي لي تيتر دو كريونس؟ لي تيتر قبل ما نقولوا بانه لي زاكسيون، لي تيتر دو بروبريتي داك الشخص اللي كيديرهم كيتسمى اكسيونير. اكسيونير. والشخص اللي كيدير لنا لي تيتر دو كريونس كيتسمى اوبليغاتير. اوبليغاتير. الفرق ما بين اكسيونير و اوبليغاتير، لاكسيونير عنده واحد لوبجيكتيف، سوا ان اوبجيكتيف دو ديفيدون، يعني واحد البورسونتاج ديال لي بينيفيس، يعني pourcentage de bénéfice، ou objectif de contrôle. Objectif de contrôle, objectif de stratégie, objectif de pouvoir، l'influence. يعني لاكسيونير هو واحد المساهم في الشركة، عنده واحد لابار من الشركة. اوبليغاتير فقط كيدير لنا لي ديت، يعني هو فقط دار واحد السلف للشركه، يعني هاد لي تيتر اوبليغاتير فقط مسلف الشركه. لوبجيكتيف ديال لاكسيونير سواء كان الربح سواء كان الخساره، الا كان الربح ولا كان الخساره كان عندنا لو غين، يعني كان عندنا لو غين لاكسيونير كيربح، كانت عندنا الخساره كذلك لاكسيونير كيخسر، يعني الهدف ديالو يعني مع الخساره والربح ديال الشركه. بالنسبه للاوبليغاتير ما كيهموش واش كاين الربح ولا كاين الخساره، شنو كيربح لنا؟ كيربح لنا لي زانتيغي، وهاد لي زانتيغي الربح سواء كانت الخساره ما كتاثرش، هو لي زانتيغي كيعرف يشدهم باش ما كان. دابا هنايا لي زاكسيونير والاوبليغاتير كيتفرقوا لنا الوبجيكتيف ديالهم، الهدف ديالهم من الشركه، يعني الهدف ديال الربح. هنا كيربحوا لنا لي زانتيغي اوبليغاتير، وهنا كيربح لنا واحد ديفيدون، واحد البورسونتاج بالبينيفيس، او واحد المكانه في الشركه، مثلا بغى واحد المنصب
هنا غادي نحاول نعطيكم قبل ما عندنا تيتر دو بروبريتي فيها لي زاكسيون، تيتر دو كريونس فيها اوبليغاسيون، بون دو ديفيرس، بون دو كريونس، بون ديكيبمون. هاد الشيما هادي اللي هي مهمه بزاف. غنبداو على بركه الله. عندنا هاد لي تيتر هاد لي تيتر سمحوا عفوا، هاد لي تيتر كيتقسموا لنا لجوج ديال الانواع. عندنا اكثر من عام وقل من عام. اكثر من عام عندنا ايموبيليزاسيون فينونسيير، وقل من عام عندنا تيتر اي فالور دو بلاسمون يعني تي في بي. لي زيموبيليزاسيون فينونسيير فيهم جوج كذلك، كيتقسموا لنا لجوج ديال الانواع اللي هما تيتر دو بروبريتي اي تيتر دو كريونس. تيتر دو بروبريتي فيها لي تيتر دو بارتيسيباسيون و لي تيتر و تيتر دو بروبريتي فيها اكسيون اوسي. يعني تيتر دو بارتيسيباسيون عندنا كلاس 2 25 10 و لي زاكسيون 25 81. شنو الفرق ما بين تيتر دو بارتيسيباسيون و اكسيون؟ الفرق ما بين لي تيتر دو بارتيسيباسيون اي اكسيون كاين في لوبجيكتيف. عندنا واحد لي موكلي باش كنعرفوا واش تيتر دو بارتيسيباسيون ولا اكسيون. الا كان عندنا واحد لوبجيكتيف، يعني من تيعطيكم واحد ليكزيرسيس تيقول لك واحد لوبجيكتيف اللي هو اوبجيكتيف دو كونترول، اوبجيكتيف استراتيجيك او اوبجيكتيف دو بوفوار، كنعرفوا بانه لي تيتر دو تنستعملوا لي تيتر دو بارتيسيباسيون. ولا كان عندنا اوبجيكتيف دو ديفيدون، ملي تيكون عندنا اوبجيكتيف دو ديفيدون يعني كنهضروا على لي زاكسيون، يعني كنفرقوا من في ليكزيرسيس من لوبجيكتيف. الا كان عندنا اوبجيكتيف دو ديفيدون يعني راه كنهضروا على اكسيون. كان عندنا اوبجيكتيف دو كونترول، دو اوبجيكتيف استراتيجيك، دو بوفوار، تنهضروا على تيتر دو بارتيسيباسيون. هاد لي تيتر دو بارتيسيباسيون يعني عندنا هاد كلاس ديالهم. بالنسبه لي تيتر دو كريونس، تيتر دو كريونس الا كان عندنا اكثر من عام كنستعملوا هاد الكونط هذا اوبليغاسيون. عندنا كلاس 2 بون ديكيبمون كلاس 2 كذلك، بون ديفيرس او بون تريزور كلاس 2. الا كان عندنا قل من عام، بالنسبه لي قل من عام تي في بي عندنا تيتر دو بروبريتي، عندنا اكسيون بارتي ليبيري، كنستعملوا هاد الكونط ديال اكسيون بارتي ليبيري، اكسيون بارتي نون ليبيري كلاس 3. بالنسبه لي تيتر دو كريونس عندنا اوبليغاسيون، الا كان عندنا قل من عام كنستعملوا هاد الكونط اللي هو اوبليغاسيون كلاس 3. ولكن الا كان عندنا اكثر من عام كنستعملوا اوبليغاسيون كلاس 2. وخلاص لي بون دو كيس اي بون دو تريزور كنستعملوا هاد الكونط هذا. دابا هنا نجيو الاكسيون بارتي ليبيري، اكسيون بارتي نون ليبيري. شنو الفرق ما بين اكسيون بارتي ليبيري و اكسيون بارتي نون ليبيري؟ بالنسبه لاكسيون بارتي ليبيري اكسيون بارتي نون ليبيري، اكسيون بارتي ليبيري هي واحد المونطون لي فيرسي للشركه. اكسيون بارتي نون ليبيري هو يعني ملي كيشري واحد لي تيتر كاين واحد يعني البارتي كيفيرسيها في الشركه، واحد البارتي ما كيفيرسيهاش، واحد البورسونتاج ما كيفيرسيهاش، كيبقى كدين للشركه. هذا هو الفرق بارتي نون ليبيري، يعني بارتي فيرسي اي بارتي نون فيرسي. هاد الشيما هادي خليوها عندكم مزيان، يعني غتخليوها عندكم مزيان هي باش نبقاو نستعملوها. غنمشيو لواحد ليكزيرسيس كا جينيرال باش نفهمو بعدا بشويه بشويه وغادي نقولوا كل كا غنخدموا له اكزيرسيس ديالو. اكزيرسيس 1 acquisition des titres. La société X reçoit de sa banque un avis de débit relatif à la souscription. مش نقول souscription يعني هي acquisition هي achat، يعني achat des titres suivants. عندنا 860 obligations au cours، مش نقول au cours كنعني prêt يعني le prêt de 240 dirhams l'unité dont 3 sur 5 A plus année. يعني مشى نقولوا 3 sur 5 plus année يعني شنو بقى لنا؟ لو ريست من 3 sur 5 سي 2 sur 5. 2 sur 5 يعني موا قل من عام، يعني عندنا 3 على 5 اكثر من عام و 5 قل من عام. هما كيحطوا لك مثلا 3 على 5 اكثر من عام او قل من عام، وانت خصك تفكر، يعني بحال تنقولوا هذا واحد البيج خصكم تحضيو معاه. L'opération الثانية عندنا 910 bons de trésor au cours de 320 dirhams l'unité, 60% A
moins ناني يعني 60% moins ناني. الوغ شنو لو ريست؟ لو ريست هو 30%. 30% يعني اكثر من عام. اوبيراسيون 3 عندنا 870 actions au cours de 133 et 135 l'unité dont 2 sur 4 2 sur 3 à plus année يعني 1 sur 3 قل من عام. دابا هاد لي زوبيراسيون نشوفو travail à faire. عندنا commission bancaire 250 dirhams hors taxe TVA 10%. Voilà. دابا هنا travail à faire le journal. نمشيو لو جورنال. عندنا اول اوبيراسيون نمشيو لها. لوبيراسيون الاولى عندنا شنو قلنا 860 obligations au cours de 240. عندنا 8 fois 240 هادو لي زوبليغاسيون اللي شرينا. شحال كتساوي لنا؟ عندنا 860 fois 240 est égal 206 400. 206 400. دابا هنايا شنو قالك؟ قالك 3 sur 5 plus année يعني لو ريست سي 2 sur 5 moins année. عندنا supérieur à 1 est égal هادي نضربوها يعني 206 400 نضربوها 3 sur 5 fois 3 sur اللي هي 123 840 et le reste اللي هو نعاودو نضربو هاد لو ريست اللي هو 2 sur 5 عندنا 206 400 fois 2 sur 5. 2 sur 5 يعني أقل من عام اللي هي 80 أقل من عام هي 82 560. هذه أقل من عام وهذه أكثر من عام. إلا جمعنا هذه مع هذه تعطينا هذا المونطو هذا. هذه لي زوبليغاسيون. نمشيو لوبيراسيون الثانيه. قبل ما نمشيو للجورنال نحطو بعدا هادشي نخرجوا لي زوبيراسيون كاملين يعني نمشيو للجورنال. عندنا لوبيراسيون الثانيه اللي هي 910 بون دو تريزور au cours de 320 dirhams l'unité 60% 70% سمح لي 70% à moins ناني. عندنا 910 fois يعني le nombre de bons au trésor fois le prêt. Le prêt c'est 320 est égal 910 fois 320 est égal 291 200. هنا عندنا 60% moins année et 30% plus année. alors plus année المونطو هذا نشدو هذا المونطو هذا ونضربوه في 30% fois 0,3 كيساوي لنا 87,360. وعندنا أقل من عام يعني نشدو نفس المونطون نضربوه في لو ريست. لو ريست هو 70% يعني عندنا 291,200 فوا 0.7 كتساوي لنا 203,840. لوبيراسيون الثالثة اللي هي عندنا 870 actions au cours de 135 l'unité. Le nombre d'actions les هو 870 fois 135 est égal
عافاكم الا ما فهمتوش، الا ما فهمتوش شي حاجه في هذا الشيء ممكن تكتبوها في تعليق ونعاودها، يعني ما عنديش مشكل، انا هنايا باش نتعاونوا مع بعضياتنا. اي حاجه ما فهمتوهاش مرحبا على الراس والعين. يعني عندي 117450. شنو قالوا لنا هنايا؟ 2.5 أكثر من عام. الوغ 2/3 أكثر من عام، و1/3 قل من عام. يعني لو غيست من نمشيو نديرو 2/3، يعني 1 ناقص 2/3 تعطينا 1/3، يعني أكثر من عام هي 2/3. نشدو هاد المونطون ونضربوه في 2/3 أكثر من عام. امبليك 17450 فوا 2/3 كتساوي اللي هي 78,300. وقل من عام، اللي هي 117,450 فوا 1/3. سواء هادي ناقص هادي ويخرج لنا المونطون، يعني ما عندناش مشكل. اللي هي 39,150. عندنا كوميسيون بونكير اوغ تاكس. دابا نمشيو للجورنال. الجورنال شنو تنعملو؟ فوالا هذا هو الجورنال. كنجيو لوبليغاسيون. عندنا لوبيراسيون الاولى اوبليغاسيون اكثر من عام، كنحطو داك المونطون اللي خرج لنا اللي ديجا حسبناه اكثر من عام، اللي هو 123,840. 123,840. وقل من عام نفس، ماشي نفس الكونط، يعني نفس السميه ولكن ماشي نفس الكونط. يعني عندنا كلاس 2 كلاس 3. اكثر من عام عندنا كلاس 2، قل من عام عندنا كلاس 3. وكنحطو المونطون اللي بقى لنا قل من عام. البون دو كيس او بون دو ديفيرس. بالنسبه للبون كنستعملو هاد الشيما، ها نتوما باش نستعملو هاد الشيما هادي كاع. عندنا اوبليغاسيون اكثر من عام، ها هو الكونط، وعندنا قل من عام، ها هو الكونط. كنحط هاد الكونط. نمشيو للبون دو كيس او بون دو ديفيرس. كنجي يعني اكثر من عام. شنو عندي بون دو تريزور ديفيرس، يعني هاد الكونط هذا كنحطو ها هو. وقل من عام عندي بون دو كيس اي بون دو تريزور، قل من عام هاد الكونط. وكنحط المونطون ديالو، يعني كل حاجه كنحط المونطون ديالها. بالنسبه لي زاكسيون كنمشي لاكسيون هنايا، يعني اكثر من عام كنحط اكسيون بهاد، يعني بهاد الكونط هذا ها هو اكثر من عام، كنحط المونطون ديالو. بالنسبه لقل من عام عندي اكسيون بارتي ليبيري، اكسيون بارتي نون ليبيري. في هاد ليكزيرسيس ما عطاونا لا اكسيون بارتي ليبيري لا اكسيون بارتي نون ليبيري، يعني ما عطاوناش لي ديت ديالهم هذا، يعني كلشي فيرسي. الوغ غنمشيو نكتبو اكسيون بارتي ليبيري بهذا الكونط ونحطو يعني المونطون ديال قل من عام. اكسيون بارتي ليبيري قل من عام. بالنسبه للتيفيا كنحطوها بهذا الكونط ايتا تيفيا ريكوبيرابل، يعني 34,55. وبالنسبه للكوميسيون بونكير كيتحط بهذا الكونط سيرفيس بونكير اللي كاين في 61,47. هادشي كامل اللي وريتكم تيكون في الدي بي. في الكريدي كنمشي كنحط البنك لا بنك وكنجمع هاد المونطو هذا كامل ولكن كنحطو في لا بنك. هذا كان غير كا جينيرال. نمشيو دابا لكل كا بوحدو، واحد الكا بارتيكولي، كل حاجه بوحدها. يعني عندنا لي زاكسيون، اكسيون بارتيسيباسيون، اكسيون و تي في بي. غنخدمو دابا هنايا. عندنا هاد الكا هذا acquisition des actions partiellement libérées, cas de TVP. Voilà le cas de TVP. Il y a deux actions de TVP. Partie libérée versée à la société et partie non libérée n'est pas versée à la société. Exercice 2. La société X reçoit de sa banque un avis de débit relatif à la souscription 780 actions B au cours de 220 dirhams l'unité. La valeur nominale 690 libérée de 4/5.
commission bancaire 210 hors taxe TVA 10 travail à faire لو جورنال على بركة الله. اول حاجه شنو قالوا لنا هنايا؟ يعني الكادو تي في بي، كادو تي في بي دائما نقولوا كادو تي في بي عندنا اقل من عام. تي في بي ها هي كنجي لهنايا الشيما لي تيتر عندنا ايموبيليزاسيون فينانسيير، و تي في بي اللي هو تيتر دو اي فالور دو بلاسمون يعني قل من عام. شنو قال لك؟ La société X reçoit de sa banque un avis de débit relatif la souscription 780. عندنا le nombre d'actions c'est 780. حضروا معايا عقلكم هنايا. au cours شراوها ب 220 درهم. شنو قال لك؟ la valeur nominale c'est 690 libéré de 4 sur 5. Alors, la partie libérée, c'est 4 sur 5. C'est 1 sur 5. واحد الحاجة عندنا هذه partie libérée. La partie libérée هي le nombre d'actions fois le prix d'achat. Le prix d'achat, j'ai 200 nombre. Alors, nombre d'actions fois prix d'achat. هذه partie libérée est égale partie libérée etc. اللي هي 780 fois 220 est égal 161 600. وبالنسبة للبارتي non libérée، partie non libérée. Partie non libérée كتساوي لنا عندنا le nombre d'actions fois la valeur nominale. هنا ممكن يعطيكم la valeur nominale، ممكن يقول لك la valeur d'émission etc. valeur nominale fois le reste de partie non libérée. شحال le reste de partie non libérée؟ هي 1 sur 5 هنايا. عندنا le nombre d'actions هو 780 fois la valeur nominale 190 درهم fois 1 sur 5 est égal 29640. واخا هنا واحد الحاجه نكمل لكم الشيما ديالكم. قلنا هذوك بارتي نون ليبيري هما عباره عن ديت. لي ديت الوغ لي ديت كنعبروا عليهم فما يكون عندك. الا كانوا عندك بارتي نون ليبيري في تي في بي كنكتبوا لي ديت سور اكيزيسيون دو تي في بي كلاس 4. كان عندنا تيتر دو بارتيسيباسيون كنكتبوا ديت rattaché de titre de participation classe 1. إلا كان عندنا action immobilisée كنكتبو dette de financement des verses. أنا نقول لكم هادشي فين كنستعملو هاد لي ديت هادو. هاد ثلاثة عقلوا عليهم أو كتبوهم عندكم على بركة الله. عندنا بارتي ليبيري بارتي نون ليبيري. عندنا كوميسيون بونكير اللي هي 210 service bancaire hors taxe. toujours hors taxe. لا تاكم TVA كانت ماشي hors taxe ردوها hors taxe. TVA 10%. صافي travail à faire le journal. بالنسبة للجورنال هادي كنمشيو شنو قلنا فوالا. هذا هو الجورنال ديجا ناخدو. action partie libérée اللي هي ديجا عندنا. قلنا لو نومبر d'action fois le prix d'achat ديجا حسبناها. action partie non libérée هادشي دائما في الديبي. le nombre d'actions fois la valeur nominale fois le reste de partie non libérée. service bancaire hors taxe état TVA récupérable 21. بالنسبة للكريدي، الكريدي كنكتبو لا بونك هنايا
les dettes sur acquisition des titres de valeur de les dettes. شنو قلنا هاد l'action partie non libérée هي عبارة عن ديت. الوغ عن ديت ضروري خصنا نحطوها، يعني ما تسماش اللي حطيناها هنايا في الدي بي او لي زاكتيف تسمى بانه بحال تخلصات دخلت للشركه، ولكن هي ما داخلاش الشركه. ضروري خصنا نحطوها في الكريدي بان باش بنادم يعرفها راها ما مخلصاش، مازال ما تخلصاش، وباش نديرو ليكيليبر. الوغ لاحظتوا هاد المونطون ديال بارتي نون ليبيري هو المونطون، هو نفس المونطون اللي عندنا في لي ديت. كنجمعو هادشي كامل كنقصو منه لي ديت وهو اللي كنحطو في لا بنك. يعني هذا هو لا ستركتور ديال الجورنال. نمشيو للكا الثاني. بالنسبه للكا الثاني لاكيزيسيون، عندنا لاكيزيسيون دي زاكسيون بارسيالمون ليبيري كا دو تيتر دو بارتيسيباسيون. فوالا كا دو تيتر دو بارتيسيباسيون عندنا اكزومبل باش نعطيكم ستركتور اكزومبل تيكون احسن. عندنا دون ان اوبجيكتيف دو كونترول. دائما شنو قلت لكم، ملي تيكون عندنا واحد لوبجيكتيف دو كونترول، اوبجيكتيف استراتيجيك، اوبجيكتيف دو بوفوار، تنعرفوا بانه تيتر دو بارتيسيباسيون. الا كان عندنا اوبجيكتيف دو ديفيدون هذاك عندنا اكسيون. دون ان اوبجيكتيف دو كونترول لا سوسيتي اكس سوسكري لي تيتر 670 actions au cours de 230 l'unité. La valeur terrain partie libérée des 5 sur 8. Commission bancaire 280 dirhams hors taxe. TVA 10%. بالنسبة للتيتر de participation شنو عندنا le nombre. Le nombre 670 fois 230 هذه بارتي ليبيري. كنمشي نزيدو عليها بارتي نون ليبيري. بارتي نون ليبيري شنو تنقولو دائما لو نومبر يعني داكسيون شحال هو 670 فوا لا فالور نومينال كومبيان. لا فالور نومينال 140 فوا لو ريست دابا هذا بارتي البارتي نون ليبيري عندنا 5 sur 8. 5 sur 8 هي 3 sur 8. هذه partie non libérée. Alors partie libérée plus partie non libérée كيخرج لنا المونطون ديال لي تيتر كيساوي لنا اللي هو الا جمعناه ضربنا هذه في هذه زائد هادشي كيساوي لنا 189 و 250. المجموع ديال هادشي كامل عندنا كوميسيون بونكير وعندنا تيفيا. فوالا نمشيو للجورنال. بالنسبه للجورنال شنو كنديرو؟ تيتر دو بارتيسيباسيون، يعني كنجيو لهاد الشيمه هادي. شنو عندنا الكونت؟ عندنا كونت تيتر دو بارتيسيباسيون. كنحطو لي تيتر دو بارتيسيباسيون، ولكن راه داخل في المونطون كنحطو البارتي ليبيري اي بارتي نون ليبيري. يعني كنحطو البارتي ليبيري بلس بارتي نون ليبيري. سيرفيس بونكير اور تاكس توجور. ايتا تيفيا ريكوبيرابل كنحطو لا بنك، ولكن البارتي نون ليبيري نون فيرسي كنجيو لهنايا وكنحطو ديت راتاشي ا دي بارتيسيباسيون. كنحطو نفس المونطون ديال البارتي نون ليبيري. يعني هاد البارتي نون ليبيري هي اللي كنحطوها في لي ديت. البارتي نون ليبيري هي اللي كنحطوها في لي ديت. كنجيو كنحسبو هادشي كنقصو منو البارتي نون ليبيري وكنحطوها في لوبوك باش كنديرو ليكيليبر. هذا هو ستركتور ديال لي تيتر دو بارتيسيباسيون. نمشيو ستركتور الثالث اللي هو اكيزيسيون دي زاكسيون ايموبيليزي. لاكيزيسيون دي زاكسيون ايموبيليزي بان لي واقع هادشي ما تيبانلكمش.
الكا ديال لاكيزيسيون احسن. هكا مزيان فوالا. بالنسبه للكا ديال l'acquisition des actions immobilisées عندنا objectif de dividende. dividende toujours هو واحد البورسونتاج دو بينيفيس. يعني ملي كيكون عندنا اوبجيكتيف دو ديفيدوند توجور تنقولوا بان تنعرفوا راسنا في الكا ديال لاكسيون ايموبيليزي. نمشيو ليكزارسيس. dans un objectif de dividende la société X acquit les titres suivants. عندنا 690 actions au cours de 520 dirhams. valeur nominale اما valeur nominale la valeur d'émission يعني la valeur nominale، ويقدر يقول لك فالور ديميسيون راه هما كيتساواو نفس الحاجه، نفس الحاجه. 370 درهم ليبري دو 75%. travail à faire le journal. passer l'opération au journal de société. structure بالنسبه l'action immobilisée دائما عندنا خاص اكسيون. هنايا عندنا اكثر من عام عندنا اكسيون. هنا ما عطاوناش كوميسيون بونكير، يعني اذا كان عندنا سيرفيس بونكير كنكتبو سيرفيس بونكير ايتا تيفيا ريكيبيرابل ايتا تيفيا ريكيبيرابل. وكنجي لهنايا كندير في الكريدي كندير لا بونك، وهنا كندير لي ديت يعني البارتي نون ليبيري كندير لي ديت. الا ما كانتش عندي بارتي نون ليبيري ما كنديرش لي ديت. وبالنسبه لي ديت بالنسبه للاكيزيسيون يعني لاكسيون immobilisation هي ديت دو فينانسمون ديفيرس، سميتها ديت دو فينانسمون ديفيرس اكسيتيرا. هذه هي ستركتور اللي كنخدمو بها. شنو عطاونا هنايا؟ عطاونا 690 اكسيون او كور يعني لو نومبر فوا لو بري داشا. توجور هنا لو نومبر فوا لو بري داشا. عندك لو نومبر فوا لو بري داشا 690، لو بري داشا 520. هذا بارتي ليبيري. بارتي نون ليبيري اللي هي لو نومبر 690 فالور نومينال 370 فوا لو ريست يعني البارتي نون ليبيري. البورسونتاج ديال البارتي نون ليبيري 75 ناقص 100%. 75% يعني 100% ناقص 75% هي 25%. هذه البارتي نون ليبيري. ودائما تنعاود ناكد البارتي نون ليبيري هي اللي ديت، يعني كندير البارتي نون ليبيري الا كان عندنا كنمشي نقصها من الكريدي بالكونط ديال لي ديت. غنحسبو هادشي غنزيدو البارتي ليبيري مع البارتي نون ليبيري اللي هو المونطو كيساوي لنا، ما نطولش عليكم نمشي ديريكت للخارج اللي هو 422 422625. كنمشي كنكتب اكسيون اكثر من عام اكسيون بهاد الكلاس هذا كلاس 2 اكسيون. كنحط المونطون كامل فيه البارتي ليبيري نون ليبيري. بالنسبه للكريدي اذا كان عندي كوميسيون بونكير كنحط سيرفيس بونكير، ما كانش ما كنحطش الكريدي كنحط لا بونك وكنحط لي ديت دو فينانسمون ديفيرس. دائما هاد دو فينانسمون ديفيرس كنعاود ناكد عليها هي البارتي نون ليبيري. بارتي نون ليبيري نفس المونطون ديال البارتي نون ليبيري كيتحط هنايا كنحطو هنايا ديال لاكسيون وهو اللي كيعطيني لا بونك باش كندير ليكيليبر.
هذا هو الشرح ديال لاكيزيسيون ديال لي تيتر. ان شاء الله غدا نهضروا على السيسيون دي تيتر. نتمنى تكونوا يعني فهمتوا هادشي. ودابا حاليا الناس اللي معنا، واش فهمتوا شي حاجه ولا ما؟ شنو الحاجه اللي ما فهمتوش نعاودوها، ما حدي هنايا، واش نعاودو من جديد ولا يعني صافي نحبسوا الفيديو؟ كنتسنى لي كومونتير ديالكم. واش ما كايناش اللي كاين؟ الوغ من ما حد ما كاين حتى شي كومونتير ديالكم، يعني كلشي مفهوم، كلشي واضح. الله التوفيق والنجاح ودعوات الخير كافية. وشكرا بزاف، ونهاركم مبروك ليلة سعيدة. شكرا بزاف.